انا فرحان بالنهار تاع نوفمبر. نشكر سي غليزان. قدماء. قدماء لاعب جديد القدم، ونشكر بعد جو. المسؤول اللي دار لي هذا الحفل هو عزي الجلالي وعزي député محمد. روحنا روحنا، ما ننساش هذو زوج، خاطر تفكروني مليح وتفكروني في نهار شباب، نهار تاع اول لا ثورة. وما عندي ما نهضر شي. انا عندي ربع اصحابي ما حضروش معايا، كيما الاحمر، كيما الشتاء يعني. مصطفى شيكا محمد. ما نساوش l'accident تاعك عمل هنا مع بوراس، عندها بوهريه انس. الله يرحمه. مو طيب وطلب. قدماء. يعني هذا كاع ما نساوه، surtout طيب 40 عام في السري غليزان. ونشكركم انتم فاني كي الاذاعه كي ومع الضيوف. الشيوخ الضيوف. رجال الاعلام، رجال الاعلام الاخير كاع. كاع الشعب اللي حضر في الله يعطيك ما الصحة. ننساش البراويه اللي جاو، كاين بالشيخ بويش، بدروني. غارية. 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 وما نساوش كاع اللي ساهموا. كاع اللي جاو اليوم. والسلام عليكم. ساهموا معنا، بارك الله فيك.